فانيا في الله باقيا بالله عالما بآداب الطريقة وقوانين الأربعين وتربية السالكين وتعبيرات الواقعات، مجازا في أخذ البيعة وتلقين الذكر وإرشاد الطالبين من مرشد كامل، وهو ألزم من مرشد كامل. هكذا يجب أن يكون مسلسلا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا انفصام، ولو كان ذلك الإمام أميا ولم يكن قريشيا أو هاشميا أو علويا لا بأس به، لأن نسبته إلى رسول الله باطنة، وهو ولده من نطفة قلبية والحقيقية لا سلبية. وما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكل تقي آل، إشارة إلى هذا التقي.